السلام عليكم. Donc هنا درنا montage d'un paravent. هذا عنده، شوفوا دوك نفتحوها تشوفوها. Donc عنده فريجيدير جاي من ال côté هذا وحب يغطيه باش ما يبانش. Voilà ها هو frigidaire. Donc درنا له un paravent باش يغطي له ال côté هذا وما يغلقلوش l'aération من هنا. Donc ال paravent فيه 1 mètre 85 في la hauteur ولا largeur واش حبيت. دوك نغلقوه تشوفوه. Voilà يجي accordéon هاوليك. Voilà هاو l'accordéon. Donc فيه roue من التحت، ال roues هادو جايين شغل gauche droite. Donc وحده تجي gauche وحده تجي droite على جال باش تقاردي l'équilibre. هايليك وكي تلمو ما يحكمش بلاصة. هاوليك يروح لل côté كاع. Voilà ها واش يحكم بلاصة. Donc toujours l'accès عندك، هذا هو l'avantage تاع l'accordéon. نشوفو ال commentaire تاع السيد خونا، واش رايك؟ واش رايك خونا؟ والله ما شاء الله عجبك؟ احنا حوسنا حتى جاب ربي عز وجل جاب la solution. Il est magnifique. والله il est magnifique. Donc واش هضرنا كي كنا كي درت les mesures و proposé ت لك، قلت لك ديروا اكورديون، واش رايك؟ Est-ce que كي يجي مكسر خير ولا كي يجي اكورديون؟ يجي accordéon. Voilà donc باش ال charme تاعو c'est accordéon. Voilà donc باش نتبعوه على حساب اسمو accordéon، donc يجي accordéon. Voilà donc عجبتك la solution؟ لا عجبتني ما شاء الله. الحمد لله. قبل ما ندير le paravent هذا احتاجت le technicien هذا باش sur les lieux معايا يعطاني رايه. Voilà وخرج ال paravent هو. الحمد لله بصحتك. الله يسلمك بارك الله فيك. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BSPVC et décoration ولا la page Facebook BSPVC et décoration. السلام عليكم.